شوفوا اخوتي البطل اللي تحط على ولدي هو ما داير حتى شي حاجة. هادو راه حوايج جبتهم ليه للحبس. ولدي مشدد في تمسنا وما دار حتى شي حاجة وتشد غير على الباطل. هادو هما الحويجات اللي راني جايبه ليه، راه في الحبس هنا وانا عمرني ما شفت هاد الحبس، انا عمرني ما شفت ولدي تلاح عليه باطل، هو ما داير حتى شي حاجة. يا عباد الله، يا عباد الله، شوفوا اش طرا ليا. لاباس عليكم؟ هانيين بخير الحمد لله. المهم اخواتي، اليوم بغيت نهضر معكم. ولدي لاح عليه باطل بانه ضرب واحد لولدو في قسلي العين، وهو ولدي ماشي مضروب، ماشي ضارب. ودابا انا جيت جابوه ليا لهاد الحبس، وهذا هو هذا الحبس هو هذا، وانا دابا جيت نزورو. ولدي ما داير حتى شي حاجة، وما عرفتش اشنو غادي ندير، ما فهمتش اشنو غادي ندير. اللي ضربو راه مشدود، وتيقول لهم هاد الولد ما كانش معانا، هاد الولد انا اللي ضربته، كان بيني وبينه حسيبه وضربته، ولكن بقاو شادينو. المهم ما عرفت شنو غادي ندير. الدري خرج من السويسي برا، وخرج من السويسي وقالت لي مو راه حتى هو كان معاهم، ولكن ولدي ما كاينش. هي دابا تتقول هضره وولدها تيقول هضره، ولدها تيقول لي، تيقول لك لا ولدك ضربني بحجره وهرب، ولكن ولدي ما كاينش اصلا. وهي شنو تتقول؟ تتقول لك لا راه كان حتى هو هز الجنوي وكيضربو، ولكن هادشي كله ما كاينش، حتى حاجة من هادشي كله ما كاينه شي. المهم اخواتي، انا دابا جيت لهاد الحبس، هو هذا اللي جابوه لي، هو هذا الحبس ديال انا كان ديال تامسنا. وعرفتوا شكون اللي كيجيبوا لها الحبس ديال تامسنا؟ هاد الحبس اللي كيجيبوا راه يعني راه كيجيبوا غير دوك المجرمين، وولدي ماشي مجرم ابدا. المهم انا جيت دابا، جبت ليه الحوايج ديالو وجيت باش نزورو، وما عرفت شنو غادي ندير. دابا ملي مشيت عندها هي قالت لي عرفتي شنو غادي ديري، غتعطيني الفلوس وندير لولدك الابراء، ندير تعطيني الفلوس. شحال ديال هاد الفلوس؟ ما باغياش هي 100,000 ريال، ما باغياش. قالت لك هي باش تصاوب ليها، باش تصاوب لولدها العين، ولكن ولدي ما ضربش وما قاسوش ابدا، ما كاينش. دابا ولدي اش تيقول لهم؟ تيقول لهم جيبوه ليا هو يتواجه معايا في المحكمة. ودابا راه الاخر ديال هاد الشهر ديال 8 عنده الجلسة. المهم انا ما عرفتش شنو غادي ندير، ما فهمتش شنو غادي ندير، واش نجمع ليها الفلوس ونعطيهم ليها وانا ما عنديش. ومشيت لعندها وقلت لها انا يلاه فاتحة، وديت ليها الجمعة الاولى، قالت لي حتى انا يلاه فاتحة. ما خليت ما درت معاها والو، ديت لها الجمعة الاولى، الجمعة الثانية، الجمعة الثالثة، والو ما ديت منها لا حق لا باطل. دابا ما عرفتش شنو غادي ندير اخواتي، والله ما عرفت شنو غادي ندير. المهم انا غير بغيت نشارك معكم هذا الشيء اللي طرا ليا، راه انا ما كنعس لا بالليل ولا بالنهار. المهم اخواتي نتوما معايا، المهم قولوا لي شنو غادي ندير. هادشي اللي بغيت منكم انا، هو هذا اللي بغيت منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواتي اليوم غنعاود لكم شنو طرا ليا، شنو طرا لولدي. ولدي دابا مشدود، ومشدود في الحبس ديال تامسنا. ولدي طيحوا عليه الباطل، هو ما داير حتى شي حاجة، طيحوا عليه الباطل، ما داير حتى شي حاجة، ما ضرب، ما دار حتى شي حاجة. كانوا واحد جوج تخاصموا، وهما في الحومه اللي حدانا هنايا، الحومه اللي شاد عليا انا، كانوا تخاصموا. المهم كانوا كيشربوا، هما جوج ديال الدراري كانوا كيشربوا. المهم حتى الفجر، ما عرفتش كيفاش تناقشوا، ما نعرف هذا الشراب هذا تناقشوا داكشي، ناض واحد تيضرب الاخر. المهم هذاك اللي ضربو، المهم ضربو تكرفص عليه، ضربو بزاف، ضربو تكرفص عليه، هو اصلا كان ناوي غادي يقتلو. المهم ولدي ما كاينش، ما حاضرش. دابا هذاك ملي كان تيضربو، ضربو لهنايا العين بحال صغارت ليه. المهم بقات هكا، ولات العين دايرة هكايا، مرة اللي كيحلها غير شوية، ولكن العين ولات دايرة له هكايا، هي من الداخل ما تفكسات شي، ولكن داك الماء اللي فيها بحال مشى ليها. المهم هذه هي نزلت ليه هكايا. المهم الدري هزوه كومة، داوه للسبيطار، جاو البوليس هما اللي داوه، حتى عيطوا عليهم الجيران، والجيران راه شافوا كلشي بعينيهم، الجيران كلشي شافوه بعينيهم، ونحوا الباطل على ولدي. والجيران كيقول لك لا هذا الولد ما كاينش، هاد السمية ما كايناش، اللي كان هو فلان وفلان وفلان كان كيحزروا، هادو اللي كاينين، اما ولدك انتيا ما كاينش كاع، وتا السمية ما كايناش. ولكن مو لاصقه في ولدي انا، قالت لهم لا راه ولدها هو اللي كان، اصلا ما كتعرفني ما كنعرفها، وولدي ما كيعرف هذاك ما كيعرفوش. ولكن لاحوا هاد البطل على ولدي، ما نسمح لهم لا دنيا ولا اخيرة، لا دنيا ولا اخيرة. المهم حتى جاو البوليس عند ولدي، هزوه داوه من الفراش، داوه قالوا لي راك تنتايا كنتي مع فلان وراكم درتو محاولة قتل فلان. ولدي قال لهم انا ما كنعرفوش، وحتى هو ما كيعرفنيش، انا ها هو يا لا اله هو يا عاش. ديك الساعة هزوه كومة وداوه للسبيطار. الا هو يعاش يجي يتقابل معايا، يجي يتقابل معايا، قابلونا بجوج وشوفوا انا واش انا ضربته ولا ماشي، ولا انا ما ضربتوش. راه هو ما كيعرفنيش وانا ما كنعرفوش. وانا اصلا دابا مو تتقول لك راه كنهز جنوي، انا ولدي ما عندوش الجنوي، ما عندوش الجنوي، ما يهزش الجنوي، ما يضربش بالجنوي، ما يضربش به ابدا. لاحوا هذا البطل على ولدي. المهم عييت ما نحزر فيها، شدوا ولدي صافي هزوه لتمسنا، يعني راه الجنائيات بداو لتمسنا. المهم مشيت عندها ديت لها الجماعة الاولى، ما بغاتش، قالت لي لا كنت في حاله ولدي فعلا ولدها مكرفس، لحقاش فاش هزوه كومة، وكانوا ديك الساعة كيديروا لي غير السيروم غير بالقوة باش الدري عايش. ديت لها الجماعة الاولى قلت لها شوفي راه ولدي ما كاينش، وها الناس اللي طاح قدامهم راه ماشي دار ماشي جوج ماشي ثلاثة. الناس كانوا خايفين ديك الساعة يخرجوا ما خرجوش، قال لك الجناوه حنا ما قديناش نخرجوا، ما خرجوش الناس، ولكن حنا قال لك تنشوفوا من الشراجم ها اللي شنا وها اللي شنا، يعني هادو راهم كاينين، ولكن ولدي انا ما كاينش، الدار الاولى ما كاينش، الدار الثانية ما كاينش، كلشي كيشهد بالحق، ولكن هي اللي بغات ولدي دارتو في المحضر وانا ما عرفتش علاش، والله ما عرفت علاش. صافي دارتو في المحضر داوه للحبس. هي ديك مشيت انا نهار اثنين، هي هذيك دابا نتوما راكم شفتوا كلشي. مشيت نهار الاثنين لعندو، اش قال لي يا ولدي؟ امي هو يجي يتقابل معايا، هادشي اللي قال القاضي التحقيق انا غير يتقابل معايا. صافي هذيك هو ما مشاش، واخا صيفطوا له داكشي ما مشاش، ما بغاش يمشي، ما بغاش يمشي. هو ديما سكران، هذا الدري دابا اللي مضروب سكران. المهم دوز السيمانة ولا لاباس، خرج من السبيطار، خرج من السبيطار جا لهنايا قال لك ولدي دابا امي منين عايش يجي يتقابل معايا، ولكن ما مشاش للسبيطار. ملي كنمشي عند مو كثرات عليا في الفلوس، كثرات عليا تعطيني الفلوس باش نداوي لولدي العين. قلت لها راه ماشي ولدي اللي ضربوه، ما ضربوش ولدي، هذاك حتى داك الدري اللي ضرب شدوه، كاين مشدود، راه مشدود. ولكني دابا الدري كيقول لهم انا كنت غير انا بوحديتي انا وياه، راه ما معنا حتى شي واحد، راه غير انا وياه كنت، صافي انا وياه ودابزنا وانت انا كنضربوه، هو كان غيضربني ولكن انا سبقته وضربته. صافي هادشي اللي كان هو تيقول لهم انا ما كاينش، ولكن دابا قاضي التحقيق ضروري غادي قال لي خصنا هو يعطينا البراءة. جيت عند مو قلت لها شوفي انا مزوقه فيك، انا مزوقه فيك، رانا باقا ما شديتش حتى صحتي، راني يلاه فاتحة على القلب. قالت لي وصافي وحتى انا راني فاتحة، وهي راه ما فاتحة ما حتى شي حاجة، بقاو الناس غير كيشوفوا فيها. جات واحد المرة قالت لها ها انت يا ها هي، قالت لها يلاه فاتحة على القلب بحال هكا، هي وراتها قالت لها ها انت يلاه فاتحة على القلب، ها انت. قلت لها راني يلاه فاتحة على القلب باقا ما شديتش حتى صحتي، من غادي نعطيك انا هاد الفلوس منين؟ قالت لك هي باش نعالج لولدي العين. انا منين غادي تجيني ديك الفلوس يا عباد الله، منين باش انا نعالج لولدي؟ راه قلت لها راه ولدي ما كاينش، كون غير كان ولدي نقول خليه يتربى، الا دار شي حاجة خليه يتربى. لا قالت لك حتى ولدك راه كان هاز الموش شوية، عاوتاني كتقول لي ايوا لا، وراه كان من البعيد كيشوف، وديك الساعة يجي يزيد يفك. ما خليت ما درت معاها، ديت لها الجماعة الثانية ما بغاتش، ديت لها الجماعة الثالثة ما بغاتش، ديت لها الرجال وما بغاتش، حتى الرجال ديتهم ليها وما بغاتش، ما بغاتش كاع، ما بغاتش، ما كتشوفش في الجهة ديالي انا، ما كتشوفش فيها كاع. تعطيني الفلوس وغادي نمشي نسمح ليها، صافي هادشي اللي في بالها، عطيني الفلوس نمشي نسمح ليك، صافي ما تعطينيش الفلوس راه ولدك كاين. انا ما فهمتش اش غادي ندير. مشيت دابا عند المحامي، قال لي شنو تيقول الدري اللي ضارب؟ قلت ليه الدري اللي ضارب راه قال كان غير بوحديتو، راه هو عاود القاضي التحقيق قال لي راه انا كنت غير بوحديتي، راه ما معايا حتى شي واحد. دابا المشكل المحامي حتى هو طلب ليا واحد الثمن وانا ما عنديش عباد الله، نتوما عارفين المحامين كي دايرين، ما عنديش باش يخرج ولدي، باش يعني باش ولدي ما راه ديك تمسنا يا عباد الله، راه ديك تمسنا راه تما كيدفن وساكن، وانا ما بغيتش ولدي يتحكم بالحبس، راه هو اللي بقى مني، هو اللي بقى مني. مازال ملي كانت بنتي عايشه الله يرحمها ووسع عليها قبل ما دير كسيده، راه مازال كنت دايرة واحد الامل فيها، ولكن راه بقى لي غير هذا الولد. ملي غيتحاكم انا شنو بقى ليا؟ وانا ما قداش نخدم، ما قداش نخدم، ما قد ندير حتى شي حاجة. المهم انا عاودت لكم القصة ديالتي وكيفاش دايرة، وانتم عارفيني انا عمرني ما بديت يدي لكم، عمرني ما قلت لكم عطيوني ولا عاونوني ولا ديروا لي حتى شي حاجة. ولكن دابا جات قضية ولدي، المهم كل وحده باللي سخها الله تعاوني غير باش نشد ليه المحامي. ما لقيتش كي غادي ندير. شكون اللي غيسلفني؟ شكون اللي غادي يعطيني؟ ما عنديش، عندي الله سبحانه وتعالى هو اللي عندي، وانا شاده بالله. والله ما نسمع عليها، والله ما نسمع عليها، وحق هذا القران ولدي ما كاينش، والله ما كاين ولدي. لو كان نقول لكم كان خليه يتربى، ولكن ما كاينش. ولدي غيموت في الحبس، غادي يموت. قال لي امي واش انا، قال لي غنتحكم على الباطل وانا ما كاينش وما كنعرفوش، يجي غير يتواجه معايا، ولكن اللي ما بغاش، ديما هو هارب ما باغيش يتواجه معاه. المهم اخواتي، اللي بغات تعايرني تعايرني، اللي بغات تقول سعايه تقول سعايه، ولكن على ولادي حطوا يديكم على كبتكم، حطوا يديكم على كبتكم وحسوا بيا، وحسوا بيا اخواتي. المهم اخواتي، غير اللي بغات تعاوني الله يكثر خيرها ويخلف عليها. راه ولدي هذا، راه ولدي، راه كبنتي وما عنديش من غيره. مني مات بنتي راه بقى ليا غير هوايا، وواحد راه معذور من رجليه، حتى هو كان دار كسيده ومعذور من رجليه، هذا اللي بقى ليا. المهم اخواتي، انا شكيت لكم بالدار ديالي وانتم راكم عارفين وفاهمين. المهم فاش انا كنمد لكم يدي، انا ديما كنقول لكم ديروا لي غير like فضلا وليس امرا، ولكن دابا راه جاتني فولدي، وكل وحده تحط كل وحده تحط يديها على كبتها وتجرب. المهم اخواتي، هذا هو الموضوع اللي انا بغيت نهضر معكم. صبرت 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 صبرت، ولكن الاخر ديال هذا الشهر غادي تكون الجلسة عند قضية التحقيق. يعني الى ما كانش المحامي وما دافعش عليه، مشى ولدي فيها وبقى تما. هادشي علاش راني تزيرت وقلت غنقصدكم نتوما. هادشي اللي كاين، حنا مسلمين، ويعني وراه ضروري واحد راه كلشي كيتحتاج، راه ضروري الواحد، يعني واحد الوقيته كتوصلوا، راه اش غنقول لكم، ضروري واحد راه الصدقة راه تيقول لك دايزه في مول العود، اللي كيقولوا اللي عنده العود راه دايزه فيه الصدقة. المهم اخواتي، انا غير اللي قسم لكم الله، كل وحده اللي قسم ليها الله تعاوني بها باش نشد المحامي. وحطوا يديكم على كبتكم وجربوا، راه اللي وقعت لي شي حاجة راه الكبده واعرة، راه الكبده واعرة. المهم اخواتي، بلا ما نزيد نقل عليكم، هادشي اللي عطى الله، وهادشي اللي قسم على ولدي، اللي قسم لي على الله عليه، وهادشي اللي قسم لي الله انا، الحمد لله الحمد لله. نشوف تتنعي ونقول اللهم لك الحمد. كنصلي الفجر، كندير اقامه الليل، كنصلي النهار كله، كندعي معاه، والله سبحانه وتعالى هو معايا، والله سبحانه هو معايا. وانتم راكم تتسمعوني، واللي بغات تعاونني، اللي بغات تعاوني الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويخلي لها صحيحتها ويخلي لها وليداتها. المهم اخواتي، بلا ما نكثر عليكم، هذا هو الموضوع اللي غنهضر معكم فيه اليوم، وانتم راكم عارفين وفاهمين. شكرا اخواتي، والى الملتقى ان شاء الله.